يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فالسلف والسلفية لغة واصطلاحا وزمانا. سلف سلفية سلفنا سلفية يميلوا قالاتوች لغة بقانቋ درجة واصطلاحا بعلماء ሕግ وزمانا ጊዜውን በተመለከተ በአላህ Subhanahu Wa Ta'ala ፍቃድ እንከታተል። قال ابن منظور في لسان العرب ابن منظور يتبع عالم لسان العرب كتسميه كتابه لي السلف سلف بلو مالك من تقدمك من أبائك وذوي قرابتك الذين هم فوقك في السن والفضل كانت بجد يعلو عباسوك وجنوك بأدينا بطرفات عنتم يمكدموه سلف يبالالو. ولهذا سمي الصدر الأول من التابعين السلف الصالحين. لازم نو يمجمر أو تولد يقدم تولد وجه من التابعين السلف الصالح تبلو يتسيموا جلال. ابن منظر لسان العرب كيف تنيوم كتاب لي. نبي عليه الصلاة والسلام لابنته فاطمة لتسنيت لجاتشو رضي الله عنها فإنه نعم السلف أنا لك بلو يعبد أخرجه مسلم على حديث. نعم السلف أنا لك بل كم تقدامي ليل عن سنين بلو يعبد. وروي عن النبي صلى الله عليه وسلم قوله لابنته زينب رضي الله عنها عندما توفيت زينب دموتت الحكي بسلفنا الصالحين عثمان ابن مدعون. الحكي سكتي هجي بسلفنا الصالح وديم الكاموت تولد عثمان ابن مدعون وريتبالو بلو يالوت. أخرجه أحمد إمام أحمد الزجبوت وصحاه الشيخ أحمد شاكر رحمه الله تعالى ولكن شيخ الألباني ضعيف بنوته. أقدم بقانقع درجة سلف بلو مالك كان تبجت ينبر مالك سيهون. أما الإصطلاح عند علماء الشجعين فهو وصف لازم يختص عند الإطلاق بالصحابة رضي الله عنهم. لصحابه بتشا يتجدب هنا እናገኘው አለን ማለት እንደ ኢጥላቅ ያለ ምንም ገደብ ሰለፍ የሚለው ቃል ከመጣ ሷሃቦች ነው የሚመለከተው ማለት ነው። ويشاركهم فيه غيرهم تبعا واتباعا ሌላው ተከታይ በመሆን ከዚህም ጋር አብሮ ይቀላቀላል ማለት ነው። ይቀላቀላል سلف مالك السلف الصالح وهو الصدر الأول يمجمر أو تولد الراسخون في العلم فوقت ترك على جلزابيا لكم المهتدون بهدي النبي صلى الله عليه وآله وسلم ينبي عليه الصلاة والسلام فلقل يتكتلوا الحافظون بسنته سناتهم امدد متعاد القوية اختارهم الله تعالى لصحبة نبيه
ለነብዩ አለይሂ ሰላቱ ሰላም ባልንጀራዎች ይሆኑ ዘንድ አላህ የመረጣቸው ወንተኸበሁም لإقامة دينه يا الله دين قد ما زاد يمرقاቸው ورضيهم أئمة الأمة لأمة لنبي عليه الصلاة والسلام أمة مريوች ይሆኑ ዘንድ አላህ ይወደዳቸው وجاهدوا في سبيل الله حق جهاده تجبي بهون الملك بالله من غير الله يتحجر وبذلوا في مرضات الله أنفسهم الله بميودون نجر الله رافعتون هوتاتون يلقتوا يهم يلال الشاني في تحرير المسألة من شرح الرسالة كتنيوم كتاب لا يمالك وتوعد بالعذاب الله سبحانه وتعالى مهاجرتنا أنصارتنا كمبجس وهلا من خالفهم النبي يتقررن سو بكتات الله ذكبتال وتوعد بالعذاب من خالفهم واتبع غير سبيلهم كالناس من قد للا من قد يتكتلنا النسل يتقررن سو الله بكتات ذكبتال فقال ومن يشاهد الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين الآية سلزه فيجب اتباعهم صحابة الشاكرين سلفوا الشاكرين مكة جدتان أقر أهل الكلام فلسفة الناس انقوا يتجفقوا سوى سايقروا قديمهم دروم ينبرون وحديثهم أهل يادوس بهذا الاصطلاح يهي للصحابة بالتا يتجدبنوا منه تقبلوا فلسفة الناس يتجفقوا فرق بالوات سايقروا قال الغزالي في إلجام العوام عن علم الكلام كتسنيو كتابه لا يمن الآن معرفا كلمة السلف سلف يميلون قال السجل أعني مذهب الصحابة والتابعين الصحابة يتابعون أقام لو يمثلقوا بلو تناضوا الإلجام العوام عن علم الكلام كتسنيو كتابه لا يمن الآن أهنم بفلسفة الناس تتجفقوا مكاكل أهل الكلام بمبال سمي تاوكس مكاكل البيجوري في شرح جوهرة التوحيد من هذا والمراد بمن سلف بمالك يتفلقال من تقدم من الأنبياء والصحابة والتابعين وتابعهم نبيات وكلنا صحابة تابع التابعين يمي فلقال وقد تناقل أهل العلم في القرون المفضلة هذا المصطلح للدلالة على عصر الصحابة ومنهجهم يوقت قال جيكوش عندو كاندو قدام إيار رمامدو عم تتوتال في عصر الصحابة فالصحابة كذي إنه ومنهجهم لا صحابة أطام يتجدد بمهون معه هذا المصطلح ثلاث منهم كان للدلالة لما تقوم على عصر الصحابة بصحابة كذي لنبرو تولي لا صحابة جنة ومنهجهم لنسي منهج مرض قال البخاري إمام البخاري رحمه الله تعالى من نالو قال راشد بن سعد عند هليل إمام البخاري كفتح أمر كان السلف نبرات يستحبون الفحولة فحولان يوجدون نبرة فحولة مالك وهو الذكر من الحيوان كنزتا وند مالتنا لأنها أجرى وأجسر بفتنة بتأم جزولاي فتنا لنا وأجسروا دفعرتنا تونا قال الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى الحافظ ابن حجر من لالو مفسرا كلمة سلف يمثلهم قال يمثل الجمهور أي من الصحابة ومن بعدهم صحابتنا كالنسوا وهلام يمثل المراد الصحابة رضي الله عنهم الجبوة يتفلقوا صحابة نويلة الشيخ أبو أسامة سليم بن عيد الهلالي يتبالوا عليه حفظه الله من الآن
እዚህ ቦታ የተፈለገው ሷሃባ ነው ኢማሙ አልቡኻሪ ራሺድ ብን ሰዕድ የተናገረውን ሲያመጣ ራሺድ ብን ሰዕድ ታቢዒ ነው ካነ ሰለፎች ነበሩ ነው ያለው ራሺድ ብን ሰዕድ የተባለው እሱ ታቢዒ ነው فالسلف عنده السوق التابع قال سلف مالك هم الصحابة لا ريب من ما يتراقب صحابة لمهنا كده قال البخاري باب ما كان السلف يدخرون في بيوتهم وأسفارهم من الطعام واللحم وغيره له رئيس أدرقوا إمام البخاري سنادروا سلفوች እቤታቸው ያደርጉት የነበረው ጉዞም ላይ ምግብ ስጋን በተመለከተ ሌላም ነገር አለ ሷሃባ ማለት የተፈለገው እዚህ ቦታ ላይ ማነው ሰለፍ ማለት የተፈለገው እዚህ ቦታ ላይ ሷሃቦች ናቸው አሁንም ማለት قال البخاري رحمه الله تعالى إمام البخاري بن زامل وقال الزهري في عظام الموتى يموتوا يهونوا ነገሮችን አጥንት በተመለከተ ኢማሙ ዙህሪ ሲናገሩ نحو الفيل وغيره ዝሆንን ይመስል ሌላም ነገር أدركت ناسا من سلف العلماء كعلماء سلفوችን አግኝቻለሁ ይላሉ يمتشطون بها በዝሆን አጥንትና በሌላም አጥንት ጸጉራቸውን ሲያበጥሩ ويدهنون فيها ቅባት ነገርም ሲገለገሉበት ቅባት አስቀምጠው لا يرون بأسا ምንም ችግር እንደማያዩ እኔ አግኝቻለሁ ይላሉ ኢማሙ ዙህሪ ቁልቱ ይላል سليم الهلالي حفظه الله المراد الصحابة رضي الله عنهم لأن الزهري إمام الزهري تابعي ናቸውና ይላል እንግዲህ ቡኻሪ ኢማሙ ቡኻሪ ሶሂህ የሆነ ኪታባቸው ላይ ሰለፍ የሚለውን ቃል ተገልግለው ሰለፍ በማለት ሰሃቦች እንደሆኑ ነው የሚጠቁሙት ማለት ነው أخرج مسلم إمام مسلم دقمه من طريق محمد بن عبد الله قال سمعت علي ابن شقيق يقول سمعت عبد الله بن المبارك عنده ثلثة شلال علي بن شقيق يقول على رؤوس الناس دعوا حديث عمرو بن ثابت عمرو بن ثابت تبالون سو حديث لا تتقبلوا فإنه كان يسب السلف سلفوችን ይሳደብ ነበርና قلت المراد الصحابة رضي الله عنهم صحابዎች ናቸው ኢማሙ ሙስሊም ሶሂህ ሆኖ ኪታባቸው ላይ عمرو بن ثابت የተባለውን ሰው ሐዲሱን እንዳትቀበሉ ብለው ጽፈዋል ለምን አብዱላህ ብን ሙባረክ የተናገሩት ማለት ነው على رؤوس الناس አደባባይ ላይ አብዱላህ ብን ሙባረክ ይናገሩ ነበር ያንን ጽፈዋል ኢማሙ ሙስሊም لمن ነው ሐዲሱን እንዳትቀበሉ ብለው አብዱላህ ብን ሙባረክ የተናገሩት فإنه كان يسب السلف سلفዎችን ይሳደብ ነበር صحابዎችን قال الأوزاعي إمام الأوزاعي من قالوا اصبر نفسك على السنة راسهم بسنة لا أسهل تجد بسنة لا وقف حيث وقف القوم ህዝቦች እቆሙበት ቦታ ላይ አንተም ቁማር وقل بما قالوا እነሱ ሲሉት የነበረው ተናገር وكف عما كف عنه እነሱ ራሳቸውን ከቆጥቡበት ነገር ላይ አንተም ራስህን ቆጥብ አሉ وسلك سبيل سلفك الصالح يسلفنا الصالح المنجد تكتل عنه إمام الأوزاعي فإنه يسعك ما وسعهم لأنه يتصفاتوا لأنه يبقاتوا نانتم لي يبقاه يتكبروا أخرجه الأجري في الشريعة قلت سليم الهلالي حفظه الله من الهلال المراد الصحابة رضوان الله عليهم صحابة ناسوا جوة عليه سلفنا كالصالح وقال يتفلقوا سلف ولذلك فكلمة السلف مثل قال اكتسبت هذا المعنى الاصطلاحي والذي لا يتجاوزه إلى غيره صحابة جيب ما ننم أي ملكتنا كصحابة تطلون يعلون تولد كذا تطلون بملكة من قريتة الثلاثون يملكتان آل يقول قطران لصحابة شنو يملكتان جديون بتملكتها خير القرون ملكام لنبروا تولد الثلاثة لسوسوا ملكام كفر الزمن
تقلقلوت العلماء فهي تستعمل للدلالة على خير القرون الثلاثة المشهود لها بالخيرية على لسان خير البرية محمد صلى الله عليه وسلم نبي عليه الصلاة والسلام ملكام تولد بمون يمسكر الله لهونت لسوسكو كفل زمن يتجدب بسوسكو كفل زمن يتجدب له مرة خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم يجوا أقوام تسبق شهادة أحدهم يمينه ويمينه شهادته بلو النبي عليه الصلاة والسلام يتناقروا حديث متواتر ككفل الزمن هلو بدرجة يمتو إني يالهم بس كفل الزمن كذام قطايو كذبوا على سوچ متقالوا مسكروا سايقالوا يمي مسكروا يهون سبحان الله محلاو شهادውን የሚቀድም شهادው محلاውን የሚቀድም የሆነ ህዝብ ይመጣል ይሄ ማለት የተሰረዑነ الشهاده والحلف በመመስከር የምስክር ቃል በመስጠትና በመሐላ የሚፈጽሙ የሆኑ መጥፎ ህዝቦች ይመጣሉ ወረዕ ስለሌላቸው ዲናቸው ላይ ግምት ለዲናቸው ግምት የማይሰጡና አላህን መፍራታቸው ዝቅተኛ የሆኑ ህዝቦች ይመጣሉ ብለው የአላህ መልእክተኛ ተናግረዋል እና ጊዜውን በተመለከተ حيث نرى كثيرا من الفرق الضالة والبدع أماما يهونوا أنجاوج يتلايو بإمت لاي يتسماروا جروبوش بالذكر في الزمن سلنبروا فوجود الإنسان في ذلك العصر بالزجز عند سومنورو لا يكفي للحكم عليه بأنه على منهج السلفي بسلفوت منهج لاينو بلو بيجي المسألة عيشة ما لم يكن موافقا للصحابة رضي الله عنهم في فهم الكتاب والسنة سوستون كفل الزمن نبي عليه الصلاة والسلام طورنا وملكام طولنا ولو من ناقراتهم كلهم تفكرن يعني ملك عيشة جنزابيو كالصحابوش قام قرآن الناس سنان كير ردا بصحابوش جنزابي يالتجنزبه يالتردا قالوا هنا بستقر بزجيزي ينبرزه هلو باتكالك سلف بلوك مجدب أي كلمات ولذلك يقيد العلماء هذا المصطلح بالسلف الصالح سلفنا الصالح سلف الصالح بنو جريب كالسمان الصالح بنو جريب كالسلزم مكنياتهم خوارجوش معتزلاوش جهمياوش يتلاقي السلف بالله يمن تشبت جزية لنبرا مالك السلف الصالح بلو يالو كل الزنا مالك سلف يميلو قال مصطلح السلف فهو يطلق على من حافظ على سلامة العقيدة والمنهج عقيدة أكهاد منهج بتأبك سولاي يجلجل العلماء على ما كان عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي عليه الصلاة والسلام بنبروا بتنا وأصحابه بارنجراوتشو صحابوش بنبروا بتنا قبل الاختلاف والافتراق ينبي عليه الصلاة والسلام أمة سايلاينا سايبتاتن وبجد بنبروا عقيدة منهج لا إراسل قد يادرج لهونسو يتمدبن وسلفين لو قال وأما السلفية سلفية يمثل دقمو فهي نسبة للسلف وده سلفوج يتتقال وهو انتساب محمود تلك زلنا يعلوم التقاتل إلى منهج سديد تتكل النيا ودهنا منهج وليس ابتداء مذهب جديد عدت هايمانوت عدت مذهب أيضا قد السلف المنو عقداؤنا منهج نبي عليه الصلاة والسلام بنبروا بيت الناس صحابوش بنبروا بيت النبي عليه الصلاة والسلام أمة ملايك سايد كتثبت بنبروا عقدانا منهج لي لتواضو يتكمل سلفي يعملوا دقمو ويد النزه يميت الجامعة إيه هنا سلف يملو
شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى مجموع الفتاوى عند أمته لا عيب على من أظهر مذهب السلف يسلف وكن أقام قلت بعد الرجلين من ما إن كان يلبس المال وانتسب إليه واعتز إليه اعتز مالك متعدات مالك بل يجب قبول ذلك منه بالقبل جدة هنا بالاتفاق بمسلمون سبب من النسال فإن مذهب السلف لا يكون إلا حقا حتى نزل ذلك من يسلم منا سبحان الله ابن تيمية رحمه الله تعالى علم من أعلام أمة تلك أوقات يالله عالم رحمه الله اتفاق عند الله سممነት እንዳለ እየተናገሩ ነው ያሉት ማለት ነው المشهود له بجلالة القدر والسابقة في الفضل ينقل الإجماع إجماعا يتناقرون هذا ومن هو ابن تيمية إذا نقل الإجماع ابن تيمية إجماعا بتناقروا بذي ثلاثاتهم من النساء قال لهم إنه حجة في نقل الإجماع حجة ما ترجعنا اللي قالوا فلا تجدوا خلفيا لا سيما المنتسبون إلى الجماعة الدعوية الحديثة الظاهرة في الساحة اليوم والمناوئة لأهل السنة والجماعة إلا وهو يكره السلفية ويكره الانتساب إلى السلفية ابن تيمية رحمه الله تعالى إجماعا تناقروا إيانا باهم ساعات خلفي هنا أتهاجم የተለያዩ አንጃዎችን የሚያራምዱ ሆኖ ለአህለ ሱና ወልጀማዓ ጠላት ሆኖ አታገኝ በአሁኑ ሰዓት إلا وهو يكره السلفية የሚጠላ ቢሆን እንጂ ويكره الانتساب إلى السلفية ወደ ሰለፊያ መጠጋትንም ሰለፊይ መባልን የሚጠላ ቢሆን እንጂ لمن اليوم يطلع بأن السلفية ليست مجرد نسبة متأكد بشيء للجماعة بل السلفية تجريد الإخلاص لله وتجريد متابعة للنبي صلى الله عليه وسلم سلفي مالك الكور عبادة وشبات تقليل الله سبحانه وتعالى ما أطراف نبي عليه الصلاة والسلام مكة البشار يمتتكم قالت لهنك يمني سلام نجي أصحاب اليومين سبحان الله سلزم سلفي مالك مذهب راسه كان مذهب أدس يمتن أي سايهون كنبي عليه الصلاة والسلام كصحابه يمنش أقامنا مالك سبحان الله أهل البدع وتنبرهم سبحان من السنة الدكتور البوقي يتبالى أهل البدع السنبر شاوب بموقف كتاب يطاف أهل مراساتهم أهل السنة والجماعة نبلو يا أبو جسوج سلفي مبال أي كلام إيالو جواتين يسمانان أدس يتفكر نجر أيضا لم شيخ الألباني رحمه الله تعالى سلفي تقولوا مسيم الذنب كان سنة قروا ويذكر استعمال العلماء لكلمة السلف علماء تاكين سلف يميلون قال ببدأ يجل الجلوسان قالوا بهالا وهذا أكثر من أن يعد ويحصى جدد يدهم قطر سفر يدهم قالوا عندو حسبنا مثالا واحدا عند مثال بتاع مستجبك أنا وهو ما يحتجون به في محاربة البدع أهل البدع سواقوا علماء وتنالوا وكل خير في اتباع من سلف وكل شر في اتباع من خلف بل كامنا جرمانة سلفوتين
መከተል ላይ ብቻ የተገደበ ነው ሸር ብሎ ማለት ደግሞ خلفዎችን ከመከተል ላይ የተገደበ ነው የሚለው ቃል ብቻ በቃችን ይላል لكن هناك من مدعي العلم እውቀትን የሚከራከር ሆኖ እውቀት አለ ባይ ሆኖ መጅንጅር ወሐዲ ተስሚየተ እችን ስያሜ የሚቃወማል ዛኢመን አለ አስለ ለሃ ምንም ማለት መሰረት የሌለው ነገር ነው የሚልን ያገለጽ ይሆናል ይህ ሰዋል والذي ينكر هذه التسمية يتم سيامي يقاوم سو ترى ألا ينتسب إلى مذهب من المذاهب كلايو مذهبوشي عند المذهب يمكتل على مونو تاسب الله هنا يتلاقي مذهب تكتل هنا تاجنوان فأن كان بالفقه فقه لا يهون عقيدة لا يهون فهو إما أن يكون أشعريا أشعري يقول كذا أو ماتريديا وإما ماتريدي يقول كذا وإما أن يكون من الحديث وإما حديث بعد ذلك يقول كذا عندك أو ويكين المرض أو حنفيا حنفي يقول كذا أو ينتسبون إلى غيره ولذا متجاي كذا قلت إنني متقاباتو أشخاص توجناتو غير معصومين بلا شك يعني من الترتر معصومة يعلمون تتتلقوا والقالوا وإن كان منهم العلماء الذين يصيبون وسألتوا ولم وشابوا حتى يميادوا قل جساسة فليت شعري وكثير من يوالوهم هلا أنكر مثل هذه الانتسابات ወደዚህ መጠጋትን መቃወም የነበረበት ወደዚህ መጠጋትን ነበር الى الافراد غير المعصومين معصوم ያልሆኑ ንጥሮች እየተጠጋ ስለሆነ መቃወም የነበረበት ይሄ ነው አለ واما الذي ينتسب الى السلف الصالح ወደ ሰለፎች ግን የሚጠጋ فانه ينتسب الى العصمه معصوم ወደ ሆኑት ትውልዶች ነው ወደ ሰሃቦች ወደ ነብዩ አለይሂ ሰላቱ ሰላም መንገድ እየተጠጋ ያለው على وجه العموم بتقلوا معصومتنا كصحابه وقد ذكر النبي صلى الله عليه وسلم من علامات الفرقة الناجية فرقة الناجية ملكتان تناقر النبي عليه الصلاة والسلام أنها تتمسك بما كان عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم وما كان عليه أصحابه النبي عليه الصلاة والسلام يالو بيتن الناس صحابه يالو بيتن مجد أدرقوا يميزون دنبر النبي عليه الصلاة والسلام تناقروا بتقلوا معصومتنا كمالك فمن تمسك به كان يقينا على هدى من ربه إذن سلفوች ያሉበትን ሰሃቦች ያሉበትን ነብዩ አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ያሉበትን እንድት አድርጎ ያዘ በርግጥም በትክክለኛው መንገድ ላይ ነው አለ ተጥለው ምናኑ ابن عبد شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى يتناقروا بهالا شيخ الألباني رحمه الله تعالى من قالوا سوت التسمية بالسلفية بدعانه بلو شبها يميروج سوت قالونا በኢስላም ላይ ምንም አይነት ማስረጃ የማይገኝለት አዲስ የተፈጠረ ነው የሚሉ ሰዎች አሉና ለዛ ምን ለመስጠት ምን አሉ መጀመሪያ إن التسمية بالسلفية بدعة وأي فكر مال لمن لأن الصحابة في عصر الرسول صلى الله عليه وسلم لم يتسموا بها صحابوش يهنن سيامي عاصر الربة منا بدعة لا لسوج مرسل كلمة السلفية لم تكن تطلق على أصل الرسول صلى الله عليه وسلم وأصحابه أو بنبي عليه الصلاة والسلام بذي عن نبرة لأنه لم يكن هناك حاجة أسفل لجنة عن نبرة منا فالمسلمون الأولون يمجمر ومسلمون كانوا على الإسلام الصحيح كلا نيابه ونوع إسلام لا ينبروا يمجمر ومسلمون كلا نيابه ونوع إسلام لا ينبروا فلم يكن حاجة لكلمة السلفية يملوا كان أسفل لجنة عن نبرة لأنهم كانوا عليها سليقة وفطرة كما كانوا يتكلمون العربية الفصيحة دون لحن أفضل
ያለ ስህተት ትክክለኛ አረበኛ እንደሚናገሩ ሁሉ አሁንም ትክክለኛ በሆነው እስላም ላይ ነበሩ መጀመሪያ ከጊዜ በኋላ ግን لما ظهر الشذوذ والانحراف عن جماعة المسلمين مسلموች جماعة ውስጥ ከትክክለኛው ማፈንገጥና መውጣት ሲመነጭ بدأت تظهر كلمة السلفية يمثلوا الآن قلت مهن جمرت على الواقع وإن كان الرسول صلى الله عليه وسلم نبه على معناها في حديث الافتراق نبي عليه الصلاة والسلام أمته اندم بتات تناقروا بحديث لا يتقوموا كما درقاتوا له بقوله ما أنا عليه اليوم وأصحابي بلا إن الناس على الجراوشي يالي نبتن يتكتل بجانو تلك الناجية بلا تناقروا ولما كثرت الفرقون فرقوش سبزوا وادعت كلها السير على الكتاب والسنة كلهم بقرآننا بالسنة لأنه أي تقواد يالنو إيالو تكراكروا فرقوش قاموا علماء الأمة لذلك أمة علماء قوموا بتمييزها بملجة أكثر فقالوا أهل الحديث والسلفي إيالو ممزا جمروا ولذلك تميزت السلفية عن جميع الطوائف الإسلامية والإسلام كميت أبوك للوتو بروبوش ملك جمروا بانتسابها إلى أمر ضمن لهم السير على الإسلام الصحيح ألا وهو التمسك بما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم إسلام لا يعنجوا سبنزو ትክክለኛ የሆነችው ሰለፍያ ግን ወደ ሰለፎቻችን መጠጋት ጀመሩ على وهو التمسك شمدد አድርጎ ማለት بما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي عليه الصلاة والسلام ባልንጀራዎች ያሉበትን شمدد አድርጎ በመያዝ መጠጋት ጀመሩ المهاجرون مهاجرتنا والأنصار أنصار والذين اتبعوهم بإحسان በመልካም የተከተሏቸውንም أقام شمدد أدرجوا بما يستلجوا على كونسلفون وهم أهل القرون المشهود لهم بالخيرية بملك من جري يتمسكن الله كوناتهم نامر كلا لما ننسب أنفسنا إلى السلفين تبالا لمن لو راساتنا السلف ولملو من نحتاجوا والله يقول هو سماكم المسلمين من قبل سورة الحج لي الله سبحانه وتعالى من قبل القرآن هذا القرآن كقرآن بجد بنقدروا متحافظ لاي مسلموች ብሎ ሰይሟቸዋልና ሙስሊሞች ነው መባል ያለብን እንጂ ለምንድን ነው ሰለፊያ የምንባለው ወደ ሰለፎች የምንጠጋው ለምንድን ነው የሚል አቋም ያላቸው የተሳሳቱ ሰዎች አሉና ونسوق للقارئ الكريم تلك المحاورة اللطيفة بين الشيخ الألباني رحمه الله تعالى والأستاذ عبد الحليم مؤلف كتاب تحرير المرأة في عصر الرسالة يملون مطاف بطافونا بشيخ الألباني متاكل يتكفتون ويجد يتكهادون ويجد اسكي انتكم يلال تماراتو سليم بن عيد الهلالي يتبالو تماراتو مالكم قال الشيخ من قالوا إن قيل لك ما مذهبك فما أنت قائل معك مذهب أقامه من دنو تبله بالتسيك فما أنت قائل من عينك من تتملس عنه بلو إياكي أقرب لك الشيخ رحمه الله تعالى قال من هذا هي عبد الحليم يتبالو تحرير المرأة في عصر الرسالة يميلون كتاب يقافوته قال مسلم بالله مسلم لنجي يملس عليه ولا تيقنع كلام قال شيخ الألباني رحمه الله من قالوا هذا لا يكفيه بقيد الأمر قال من هذا يمكرا كراتوته لقد سمانا الله المسلمين الله يكون مسلم بلون يسرنا وتلا قوله تعالى عندهم كتابين القرآن عنك أنا بذر هو سماكم المسلمين من قبل كأهم بجيت الله
ሙስሊሞች ብሎ ሰይሟቸዋል ብሎ ማስረጃ አቀረበ አሁንም ሌላ የተሳሳቱ የሆኑ ሰዎች የተሳሳተ አካሄድ የሚሄዱ ሰዎች እንደሚሉት ማለት ነው قال شيخ من قالوا هذا جواب صحيح ትክክለኛ መልስ ነው አሁን የመለስከው لو كنا في العهد الاولي በመጀመሪያው ጊዜ ብንሆን ኖሮ አሁን ያቀረብከው መልስ ጥሩ ነበር አለ قبل انتشار الفرق የተለያዩ አንጃዎች ጠማማ ግሩፖች ከመምጣታቸው በፊት ቢሆን ኖሮ فلو سألنا الآن أهون بنطيقنا أي مسلم من يوم مسلم من هذه الفرق كن يتلايو أنجاو التي نختلف معها جذريا في العقيدة بعقيدة يمن لا يشوكهم جروبوشكا لنسوء إياك بالناقرب لما اختلف جوابه عن هذه الكلمة كذلك أنت كمن لسكت مرزقا يتلي حساب የሚያቀርቡና አታገኙም ማለት فكلهم فرق الله يقول لك الشيعي شيعا الرافضي الشيعي الرافضي رافضي هنا شيعة والخارجي خارجي خوارج هنا والدروزي دروزمي هنا والنصيري نصيري العلوي انا مسلم لا انكرك انا مسلم انا مسلم انا مسلم انا مسلم نقول والاخواني والتبليغي والأشاعري والتكفيري والأحباشي والحدادي كله أنا مسلم أنا مسلم أنا مسلم بالقدن يالله إذن هذا لا يكفي في هذه الأيام بعد نسبة وقت إيه بك أيضا لمرجع قال إذن أقول كذا عبد الحليم يتبالو يمي كراكراته من هذا انا مسلم على الكتاب والسنه እኔ በቁርአንና በሱና ላይ ሲሆን ሙስሊም ነኝ ብዬ እናገራለሁ ይላል قال الشيخ الألباني رحمه الله من هذا ايضا هذا لا يكفي يهم بقى አይደለም ማለት قال لماذا لمن አላቸው قال الشيخ من قالوا هل تجد واحدا من هؤلاء الذين ضربناهم مثلا እንደ ምሳሌ አሁን የጠቀስናቸው ከሆኑ ሰዎች ውስጥ ታገኛለህን يقول يمن انا مسلم እኔ ሙስሊም ነኝ ለሱ على الكتاب والسنه ግን ቁርአንና ሱናን የሚከተል አይደለሁም የሚል ታገኛለህና فمن الذي يقول انا لست على الكتاب والسنه እኔ በቁርአንና በሱና ላይ ያልሆንኩኝ ሙስሊም ነኝ የሚል ታገኛለህና አታገኝም ከዛ ሼኹ ማብራራት ጀመሩ እኛ ጭምድድ አድርገን የምንይዘው وهي الكتاب والسنة بفهم سلفنا الصالح بسلفوቻችን ግንዛቤ ቁርአንና ሱናን ሙጭጭ አድርገን የምንይዘውነን እያሉ ማብራራት ጀመሩ قال اذا انا مسلم على الكتاب والسنة بفهم السلف الصالح قال اذا انا مسلم ነኝ على الكتاب والسنة በቁርአንና ሱናን የሚገነዘብ ሲሆን بفهم السلف الصالح በሰለፎቻችን ግንዛቤ ብሎ አለ على شيخ من قالوا إذا سألك سائل عن مذهبك فهل تقول له ذلك يهن تلو الله أنت عندي سو بيطيقك أنا مسلم على الكتاب والسنة بفهم السلف الصالح بلا تملك لك الله قال نعم أو لا قال شيخ الألباني رحمه الله تعالى من قالوا ما رأيك حسب من دنو أن نختصرها لغة فقنقوا التكاتم أتقرب النادرقات لأن خير الكلام كنبقر هلو ما قل وجل ترو ملك أزلنا أتقر يعلنونا فنقول بالنسب سلفي بالنسب من يمثل هذا سبحان الله أتقرب على ملك يعني أنا مسلم على الكتاب والسنة بفهم السلف الصالح يمنون محمد كبات كناتم يتنايو في رقبان لا باتك علي أني مسلمين قرآننا سنة يمكتل سلمين كذا لمدليك أنا مسلم على الكتاب والسنة في فهم السلف الصالح يمنون سلفي بلن أقرب على ونساب النجلة من مثل هذا سبحان الله ويجتو يكتلا هو سماكم المسلمين يمنون باهون وقت يمتجلجلوا كونا
የምታወጋቸው ስረቆችም ሁሉ ሙስሊሞች ናቸው እንዴት አድርገህ ነው የምትለያቸው የሰለፎችን ግንዛቤ የተሰው በራሳቸው ግንዛቤ የሚንቀሳቀሱ ሙስሊሞች ስረቅ ባላዎችን ሙስሊሞች ነን እያሉ ነው ያሉት ከዛ ለመለየት ራስን ለማውጣት ሰለፎችን የምትከተል ለመሆን ሰለፊይ መባል አለብህ طيب لمن سلفي የሚለው ለምን ከበደ شيخ قتل هون ثم قال الشيخ أليس الصحابة كلهم مسلمين صحابة مسلمين አይደለም እንዴ صحابة مسلمين አይደለም እንዴ قال طبعا وانا سؤال قال الشيخ لكن فيهم من سرق وزنا በውስጣቸው መካከላቸው ሰለፊይ የሚለው ቃል ተስኪያ ነውና እኔ ይከብደኛል ራስን ማጥራት ነውና ይከብደኛል እያለ አይደል ሰሃቦች ሙስሊሞች አይደሉም አንተ ሙስሊም ነኝ እያልክ ራስን ያስጠጋህ አይደለም ሰሃቦች ሙስሊሞች አይደሉም ሙስሊሞች ናቸው ግን መካከላቸው መንሰረቀ የሰረቀም ሰው አለ ወዘና ዝሙት የሰራማል وهذا لا يسوغ لأحدهم أن يقول أنا لست مسلما إني مسلم አይደለሁም ማለት አይችልም ተጣጣዋል ዝሙት የሰራ ሰው የሰረቀ እኔ ሙስሊም ነኝ ማለት ሙስሊም አይደለሁም ማለት አይችልም ሙስሊም ነኝ ይላል አይደል ስለዚህ የሚለው ሙስሊም ከሚለው ጋር የሚጋጭ አይደለም ولذلك فنحن بارك الله فيك نتكلم عن كلمة تدل على عقيدتنا يننا عقيدتنا متقوم ولكن قالوا يتناغرنا لنا وفكرنا جنزاتنا ومنطلقنا انتسقاتنا في حياتنا بيوتاتنا فيما يتعلق بشؤون ديننا الذي نعبد الله به الله يمن الجذابات ونون ديناتنا بتملكته تفسر التي قالوا بدنا يتناغرنا لنا واما فلان متشدد او متساهل في امر اخر اجلي متشدد ነው አጥባቂ አክራሪ ነው ወይም እገሌ متساهل ነው جدلش ነው የሚለው ይሄ ሌላ ጉዳይ ነው እኛ ግን እየተከተልን ያለነው ማን ነው ሰለፎቻችንን ነው የነሱን መንገድ ነው የምንከተለው አቂዳችን የነሱ ነው የሚለው ነው እኔ የፈለኩት ብለው ሼኹ አንበረከቱት ማለት አንበረከቱት ሙስሊምን አላህ ሙስሊሞች ብሎ ሰይሟቸዋል ሙስሊሞች ብሎ ሰይሟቸው አላህ ነው لنا اسم مسلم السلفية الفكرة الناجية الطائفة المنصورة أهل الحديث أي تعلم من مثل كونك وعلي قال لي فرقنا علي قال يودكنا له سلف مالك مجمريا ما له صحابو تشاكين ناجو تابعو تشاكين وقع موتودر ነው ወደ እነሱ መጠጋት እኔ የድረቅ ባላን አቋም አልከተለኝ እነሱ አቋም ተከታይ ነኝ ብለህ ራስን ሰለፍይ ብለህ አውጅ ነው مسلم لو كونما صوفياهم شيعهم دروزهم معتزلهم كلهم مسلمين فرقة الناجية النبي عليه الصلاة والسلام يتناقروا أماتهم እንደሚበታተን ከተናገሩ በኋላ كلها في النار إلا واحدة أنبا ستكرر النبي عليه الصلاة والسلام فرقة الناجية يميلون عدد مدئنوا تليهون الطائفة المنصورة يميلون عدد مدئنوا تليهون حادث وسلم لتنم التادر ذات وشي لا يزال من أمة قائمة بأمر الله لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتى يأتي أمر الله وهم على ذلك بلو النبي عليه الصلاة والسلام يمسكر الله الطائفة المنصورة عنه فرقة الناجية عنه سلفي يعني باب يقولوا بداية الجماعة بلو النبي عليه الصلاة والسلام سيمواتوا السواد الأعظم بلو سيمواتوا إنني كله الطائفة المنصورة هي الجماعة دلوقتي لمن الجماعة مالك ما وافق الحق كحق يميت ما منونا
ولو كنت وحدك بتشن ينقبتون كما عرفها الصحابي الجليل عبد الله بن مسعود عند أكسد كل مرة. نعم عمرو بن ميمون فقيل لعبد الله بن مسعود لعبد الله بن مسعود من أبعثه وكيف لنا بالجماعة كجماعة وش عندك من ليت النشرة لن بلوش نبراتشو بجيزو صلاة يازدجيو يميمتو نبوسوش متعلو صلاة يازدجيو يميمتو نبوسوش متعلو عندك نادر سراتشو عبراتو سجدوا وجعلوا صلاتكم معهم سبحا ترف صلاة عبدنا لبتشاكو فرد سجدوا بلو قالوا بعلا كجماعة عندك من الليل سراتشو وكيف لنا بالجماعة سراتشو فقال لي يا عمرو بن ميمون إن جمهور الجماعة جماعة مالتكو هي التي تفارق جماعة بركات الجماعة بلو مالك كثير لنا الجماعة يمي الليل إنما الجماعة جماعة بلو مالك موافقة طاعة الله يا الله انطاعة يتسمع مانو وإن كنت وحدك بتشن ينقبتونا بزوانو هز كثير لنا الجماعة يميوتا يميافنجتنوا جماعة بلو مالك موافق الحق موافق طاعة الله وإن كنت وحدك بتشن ينقبتونا أخرجه اللالكائي في شرح أصول اعتقاد أهل السنة يتقمت وصحها إسناده الشيخ الألباني في مشكات المصالح كتنو كتاوري تهتنو يعني اسمه العلامة أبو شامة البعيد على إنكار البدع والحوادث كتنو كتاوري من الناس حيث جاء الأمر بلزوم الجماعة جماعة مجد أدرقاته يعظه من ولاية الناقر فالمراد به لزوم الحق واتباعه حتى المجد أدرقه ما يزنع وإن كان المتمسك به قليلا حتى الكبد أدرقه يميزه بتن ينقابهون والمخالف كثيرا يميز آرره بزن قابهون لأن الحق الذي كانت عليه الجماعة الأولى حتى ما نسي مجمّرات جروبات ينبروا من النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه رضي الله عنهم الناس ينبروا بتنونا سلسله راسل السلفي بله أول توبة أدرس أي كلام بله فتوى كان الرد سو برد بابا إلي أواجات حتى أن يتقوم كنونا له مالك من نسوان تفلق على السلفي كالون إخواني تبليغي تكبيري أحباش من منفلق هنا ولا نظر إلى كثرة أهل الباطل بعدهم كالناس بهالا لمدقت أهل البدعوش جمت أي تسنبلو أبو شامة البعيد على إنكار البدع والحوادث تتسنو كتابات ولي يتأمت كمالك إيه ابن حبان رحمه الله تعالى في صحيحه سمنتن مجلد الله من الله الأمر بالجماعة جماعة بنبال تالزنا جماعة بالنكتل تالزنا لأن الجماعة هي إجماع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ينبي عليه الصلاة والسلام بالانجراوات كثرات وبتمار فمن لزم ما كانوا عليه ينبي عليه الصلاة والسلام بالانجراوات ينبروا بتموتج أدرقوا يازا وشد أمن بعدهم كالنس بهالا كذلك اليومين جد كوت آثورات يادانا لم يكن بشكل الجماعة كجماعة يتنجدنا يود أيضا لما ولا مخارج لها كتلك لن ينقرب يود أيضا لما ومن شد عنه كالنسو يود أجل وتبع من بعدهم كالنسو على يمت أن أنجا يتكتل كان شاكل للجماعة كتلك لن يود جماعة يود يبالوه نوع والجماعة بعد الصحابة كصحابة بهالا يعني الجماعة هم أقوام اجتمع فيهم الدين والعقل والعلم جماعة قالوا مالك الصحابة بهالا تيكلن يوندن يتكتلوا تيكلن أمراتهم يتكتلوا والعلم وقد يتسلسل باكر ولزموا ترك الهوى سمية مدفع سمية متون سمية جابقوا يارا سمية تاتوني ما يكتلوا مالك وإن قلت أعدادهم قطراتهم فازكة الناجونا لا أوباش الناس ذنبلوا طرق ما يدلن جلا جلوه لا يدلن الجماعة مبارك قالوا ابن حبان سبحان الله لا أوباش الناس ذنبلوا طرق سرق ضالة بتاسلات أفر كذي جماعة باكاتوا أتوطوا أنت نتاكنا أتانابوا بتشن من لجنة أتافل بنو إيالك إن دي تل يمنا دربين أوباشوه لا يدلن الجماعة مبارك
ورعاؤهم ፍየል ጠባቂ ሁሉ አይደለም እረኛ ሁሉ ወይም ከትሩ ብዙ ቢሆኑ እነኛ አይደሉም ጀማዓ የሚባሉት ጀማዓ የሚባሉት ኢጅማዑ አስሐቢ ረሱላህ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም እነሱ የተሰባሰቡበትን ያችን ሙጭጭ አድርጎ ያዘ ጀማዓ ከተባለ የሚባለው ይሄ ነው ከዛ በኋላ ግን ያፈነገጠ ጀማዓ ይባላል ማለት ነው አንተ ብቸኛ መሆንህ ከጀማዓ አያወጣህም ለምን ሰሃቦች የተስማሙበትን ነገር ሙጭጭ አድርገን ስናዝ አህለ ሱና ወል ጀማዓ የሚባለው አንተ ነህ ማለት ነው قال إسحاق بن راهويه يتبالك علي رحمه الله تعالى من الألو يه عالم لو سألت الجهالة عن السواد الأعظم ما هي من انتو السواد الأعظم مالك من اللي هو بالتيقو السواد الأعظم مالك الجماعة مالك لقالوا جماعة الناس إلال لا يعلمون أيضا أن الجماعة عالم متمسك بأثر النبي صلى الله عليه وسلم وطريقته فمن كان معه وتبعه فهو الجماعة لا يعلمون أن الجماعة عالم جي ينامون يقول متمسك شمدد قادرقوا يا ذا عالم جي بأثر النبي صلى الله عليه وسلم ينبي عليه الصلاة والسلام الفلك شمدد قادرقوا يا ذا عالم جي ليلا ما نمن لهنا جاهل من سوق بتأيكم من فيلم اللي في الهيكل ينبي عليه الصلاة والسلام الفلك ينبي عليه الصلاة والسلام من مرات شمدد قادرقوا يا ذا عالم فمن كان معه كسوق عبره يا وتبعه يتكتلوا فهو جماعة مرات إنني ناتو كذا وقالوا جماعة يبالن بلو ما هي هو نسونقا بزملك نو يمي مجلس اللي هلالو إسحاق بن راهويه أخرجه أبو النعيم في حلية الأولياء قال الإمام الشاطبي الاعتصام تسميه كتابات كلام هلالو مؤكدا هذا الفهم يهلك للزابي إن يتناقلوا سيونه من لالو من ظن أن الجماعة هي جماعة الناس جماعة ما لازم بلو سوت ترك منه ما لازم يجمتان وإن لم يكن فيهم عالم قوس أتو باينور بركة أتو ما لازم جماعة ما لازم تنسو أتو ما لازم يميقنا سو كان له وهو فهم العوام لا فهم العلماء فيه يتراسو جنزابي انتي يا علماء جنزابي أيضا لم ስለዚህ ከተለያየ ግረጋ አንድ እንድትሆን ጥሪ የሚያደርግልህ የዓሊም ፈህም ሳይሆን የተራሰው ግንዛቤ መሆኑን መረዳት መቻል አለብህ ማለት ነው ኢማሙ ሻፊዒ ረሂመሁላሁ ተዓላ ካስቀመጡት ማለት ነው አለል ቢድዓ ሁሉ አንድ እንዲሆን በአንድ ሆነን ባካችሁ ኃይላችንን እናጠንክር እያለ የሚለው አንድነታችንን አታናጉ ልዩነትን አሳፈንፍኑ እያለ የሚለው ሰለፊ እያለ ህዝቡን አትበጣት እያለ የሚለው ይሄ ሰው فهم العوام የተራሰው ግንዛቤ የተሸከመ ሰው እንጂ لا فهم العلماء የዑለማዎች ግንዛቤ አለመሆኑን ተገንዘብ ይላል ይሄ ነው فالجد الموفق في هذه المزلة قدمه الله توفيقون يسطው ሰው ማጽናት አለበት እግሩን لئلا يضل عن سواء السبيل كتكلኛው መንገድ እንዳይሳሳት ከትክክለኛው መንገድ እንዳይወጣ ሙወፈቅ የሆነ ሰው በትክክለኛው መንገድ ላይ እግሩን ማጽናት አለበት አለ ወላ ተውፊቀ ኢላ ቢላህ ብለው ነው መልስ የመለሱት ማለት ነው በርካታው ዑለማዎቻችን በአጠቃላይ ጀማዓ ብሎ ማለት በሐቅ ላይ ጭምድድ አድርገው ሐቅን የያዙ ሰው እንጂ አውባሽ ተራሰው እንዳልሆነ ማንም ሰው ያውቀዋል ማለት ማንም ሰው ያውቀዋል ስለዚህ ሰለፍ ብሎ ማለት አይቻልም ቢድዓ ነው አይቻልም ማን ነው ያለ ሰሃቦች በዚህ ስያሜ አልተሰየሙም የምትል ከሆነ توب الى الله والله ተሳሳል ወደ አላህ ተመለስ ተውባ አድርገህ ለምን ያለንበት ወቅት በሰሃቦች ጊዜ ከሆነ አዎ በትክክለኛው እስላም ላይ ስለነበሩ ሰሃቦች አዎ ሙስሊም ማለት ትችላለህ ያለንበት ወቅት ግን የተለያየ ትርምስምሱ የወጣበት ወቅት ስለሆነ ሙስሊሞች ቁጥር ስፍር የለውም እኮ ሙስሊሞች አሁን ቁጥራቸው ብዛታቸው ተለያይቶ ተበታትነው ያ ሙስሊም ነኝ ምንድነው የምትከተለው ቁርአንና ሱና ነው የምትከተለው ነው የሚለው
ግን በማን ግንዛቤ የሚለው ላይ ይወጣል በሰለፎች ግንዛቤ እንከተል ሰለፊይ ብለህ ራስህን ሰይም ነው ሰለፊይ ብለህ ራስህን ሰይም ابن عثيمين رحمه الله تعالى تقيقوا من الأرض في شرح العقيدة الواسطية عليه تقيقوا من الأرض يخطئ من يقول يميل كوتا صالح إن أهل السنة والجماعة أهل السنة والجماعة مالك ثلاثة صوتناتشو يميل كوتا صالح سلفيون أشعريون ما تريدون بمقال ለሶስት ይከፈላሉ ሶስቱም ሁሉ ግን አህለትና ወልጀማዓ ናቸው የሚል ሰው ትልቅ ስህተት ተሳስቷል هذا خطأ ايه سهتنا نقول ان كيف يكون الجميع اهل السنه وهم مختلفون فلا يكون اياه الا كلهم اهل السنه لهم يشلال فماذا بعد الحق الا الضلال كتم تحق وهالات امه تنجي لا يلزم سبحان الله كحق وهالات امه تنجي لا يلزم وكيف يكونون أهل السنة أنت أهل السنة ينالوا وكل واحد يرد على الآخر عند النوب للنوب المنسية التأيّان أنت عندي هنا لا هذا لا يمكن إلا إذا أمكن الجمع بين الدين تتأراني هنا دروس المتلسف يمشارك هنا أنجي إيه أهل السنة والجماعة للصوصنا تشوبلو مالك لك ديك الناس أنا عندي لا يندم المتلسف نوع ወይም ተቃራኒ የሆኑ ሊሰባሰቡ የማይችሉ ነገሮችን እንደ መሰብሰብ የሚቻል ከሆነ ሰለፊዮችንና አሽዓሪዮችን ማርፊዮችን አንድ ላይ መሰብሰብ ይቻላል ጅድን ተቃራኒ የሆነ ነገር መሰብሰብ የሚቻል ከሆነ አው አለስና ጀማዓዎች ሶስናቸው ብለን እንመና አላግላ ወኢላ فلا شك ምንም አያጠራጥርም ان احدهم وحده هو صاحب السنه كثوث جروبات عنده بيتشانو يسنى بالجدا فمن هو من هو الأشعرية أم الماتريدية وين الماتريدية أم السلفية وين السلفية كثوث عنده لو يحق بالجدا فوصل عندي أدربوا ما كيتنا لكن ناقلن عندي لا يندم سلسلنا لكن ناقلن عندي لا مسلسل من ما يشتغل له أشعرية ماتريدية سلفية عندي لا مسلسل ما يشتغل نقول لنا من وافق السنة كسنة قاية تسمع ما فهو صاحب السلف نقول من وافق السنة فهو صاحب السنة يسنة بارجت مالك ينوع نقول من وافق السنة سنة امدد البوية هذا فهو صاحب السنة يسنة بارجت مالك ينوع ومن خالف السنة كسنة قاية تجاج كسنة قاية تجاج فليس صاحب السنة يسنة بالجيت بفصل ما يدنما ስለዚህ አለትና ሊባል አይቆም فنحن إننا نقول لنا السلف والسلف ማለት هم أهل السنة والجماعة تملك ابن عثيمين رحمه الله تعالى هذا من الناس ما يتساوق له شاشة ላይ ብቻ ስለታየ ሰለፍ ማለት አይቻልም ምንም አይነት ማስረጃ እንኳን ሳትጠቅስ ማለት ነው هو سماكم المسلمين من قبل طيب ሺዓዎች ሙስሊሞችን እያሉ ነው ያሉት ምን ታደርጋቸዋለህ አህባሽን ጧት ማታ የምታወገው ሙስሊም ነው የሚለው ምን ታደርጋለህ فنحن نقول السلف والسلف مالك هم أهل السنة والجماعة أهل السنة والجماعة مالك الناس ناتشو ولا يسبق الوصف على غيرهم أبدا أبدا سلفي يميلون أهل السنة والجماعة يميلون كالنسوش لما نم ሊሆን በፍጹም አይችልም በፍጹም ሊሆን አይችልም ይሄ كيف نسمي من خالف السلف كيف نسمي من خالف السنة أهل السنة سنة يمكارن سو عندك أهل السنة بدنا نسميه هذا لا يمكن أبدا أي كلمة وكيف يمكن أن نقول أن ثلاث طوائف مختلفة إنهم مجتمعون فسبعوا يتناهي جروبوتنا أن تسبعوا الناس فأين الاجتماع فأهل السنة والجماعة هم السلفون سلفين بارك الناس ناسوا معتقدا بعد الأمر حتى المتأخر إلى يوم القيامة قيامات الكم مقادرة بارك عليه أهل السنة والجماعة سلفين بارك الناس ناسوا
إذا كان على طريق النبي صلى الله عليه وسلم بنبي عليه الصلاة والسلام من قرر يكون وأصحابه بنبي عليه الصلاة والسلام بارن جراج من قرر يكون فإنه سلفي يبالو السنة بلو ابن عثيمين شرح العقيدة الواسطية لي يقمت كمال هذا تجري وعلى أنت من الناس ما يتوق متى سلفي مالت بدعة وبتل أنت وجري ومسوات عجاج ريسا ما يتقبل ما يسمع علماء الكبار ترى لا تكونوا علماء وجهة أنت لا نقبلهم توب إلى الله ارجع قبل فوات الأوان جلجو سامت توب إلى الله أعلن توبتك توبة هنم يتشارى لبله يجد بسوج بز سيان مستيم على باكي وله أواج ما صنع لك على بس توبة ما ترقل أهنم شرح العقيدة السفارة نجي ابن عثيمين رحمه الله من هم أهل الآثار من يبالو يسنى بالبيت من يبالو سلفوتين يمكتلوا عندما نتسلاتوا هم الذين يتبعون الآثار يسحبوتين يتابعوتين أقام يمكتلوا يتبعوا الكتاب والسنة قرآننا سنة يمكتلوا وأقوال الصحابة يسحبوتين بكل يمكتلوا رضي الله عنهم وهذا لا يتأتى في أي فرقة لما لم جروب يتجبوا أي كلمة إلا على السلفيين بميبالو تنجي ما لم يهلن يمكتل لما قرآننا سنة الصحابة الزاد يمكتلوا أن سناتنا نسناتهم يجباتوا الذين التزموا طريق السلف السلفوችን አቋም የተከተሉ እነሱ ናቸው የሚገባቸው ብለው ነው شرح العقيدة السفاري مملكة تشلال ابن عثيمين رحمه الله تعالى يتناقض مالك اللجنة الدائمة للبحوث العلمية والإفتاء من ذلك كلمة السلف أن منهم السلفيون سلف مالك من مالك له السلفيون مالك إنما ناتوا كبروا تطيقوا إنما ناتوا جرواتوا السلفيان نسبة إلى السلف وده السلف مسألة نار والسلف والسلف على دموه هم صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي عليه الصلاة والسلام صحابة ناتوا بل انجروا ناتوا سلفي بالو سلفي مالك وده الناس المتقى ينسون أعطان منهم وعقيداتهم عبادات أخلاق آداب بجملكة يتكتل مالتهم بدون ملك ملسوا إيه السلف هم أهل السنة والجماعة المتبعون لمحمد صلى الله عليه وسلم نبي عليه الصلاة والسلام من يتكتلوا من الصحابة رضي الله عنهم ومن سار على نهجهم إلى يوم القيامة كما تندرس ينس الفلك يتكتل بعد علي نعم سنة جبالان بدون ملك يملسوا مالك سلفيون مالك جمع سلفيين نسبة إلى السلف السلفيون مالك جمع سلفيين لأنه سلفي سبان بزوانوكم سلفيون يبالانو وده سلف متأجات وده صحابة تاكسننا وده تابعوش متأجات إيه نو إيه آي متأجين كان خلاص إيه فلكون تكتل مالك الله سبحانه وتعالى تكتلن يوم من قد الله يسلفو تاكسنن من قد الله يمران سلفي مهنهن موج اللبه مالتنا أهل السنة والجماعة مهنهن الشركة الناجية الطائفة المنصورة إيه هلو يسلفوا تاكل السمنونا ودى النسو راسهن ما تطلقات اللبه من ناقر بتشاسايهون ينسن عقدا بمكتل ينسن امنت بمكتل ينسن تكبر بمكتل الله ستجزا النسو بتجذبت أقوم لي مالتنا ستامن بالنسو امنت أخلاق سنة مقباره ينسو سنة مقبار سنة سرعته أدابه ينسو إهن بموج حق قلت ما درقا لبه سلفية يمينون أقوام مكاوم مالت مسلم يمينون أقوام مكاوم مهونون مجنزب اللبن هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد